طيب خلاص كده احنا عرفنا الحاجات الجديده التشيكات الجديده اللي هنعملها لما اعمل ديزاين للكاميرا بسبب ان الاحمال بتاعتي مركزه ومتحركه. فقلنا هناخد معانا الفتيج، وقلنا الويب ييلدينج والويب كريبلينج. هنكمل على المثال بتاعنا اللي احنا اخدناها في الستريننج اكشن لما حسبنا الاناليسيس، وهناخد ارقامنا ونحل عليها ديزاين. بس قبل كده عايزه بس نلخص مع بعض الستبس بتاعت الديزاين قبل ما نحل المساله بتاعتنا اللي كانت في المحاضره. فلما نشوف steps of design، اول حاجه انا ما عنديش قطاع، يعني انا لسه ما عنديش قطاع، انا عايزه اصمم واجيب قطاع. فاول حاجه احنا زي ما بنعمل الترم الاول بنعمل assume section، وزي ما الترم الاول وقبل الترم كنا بنستعمل معادله البندنج عشان نعمل assumption لسكشن. فكنا بنقول المعادله العامه بتاعتها بالنسبه بقى للكود ال RFD M ultimate X اتجاه الاكس ده الاكشوال على الالاوبل اللي هي كانت 5 في الام نومينال. فالام نومينال هنقول عليها هنا SX بالاف ييلد. وطبعا الام نومينال بتاعتي زي ما اخدنا قبل الترم بلس M ultimate في اتجاه الواي انا بقول 5 بس في اتجاه الاكس هيكون ZY في الاف ييلد. لازم تكون أقل من أو تساوي 1.2. ليه 1.2 مش 1؟ لأنه إحنا أخذنا ال 0.2 بسبب إن إحنا أخذنا في الاعتبار إنه عندنا lateral shock. بالنسبة لل ZY يعني ليه SX وليه ZY، في اتجاه الواي بيكون أقوى بسبب البريسنج، بس بسبب الفتيج والحاجات كتيرة بتحصل عندنا في اتجاه الإكس فصعب إن إحنا نشتغل في البلاستيك. فإحنا في الإكس نشتغل بالالاستيك، اما دايما وابدا معانا الواي يعني في بلاستيك معانا. بس برضو في نقطه، انا لما باخد الزد واي باخدها على 2 دايما. ليه؟ لان انا لما بشوف الكاميرا بتاعتي احمالي كلها جايه لي فوق، انا شغاله على الجزء اللي فوق، فالاحمال مش مركزه عندي في السي جي. فالمفروض لو بسبب ان الاحمال كلها فوق بتشتغل معايا فوق، المفروض اخد في الاعتبار التورشن، عشان احنا مش بناخد معانا التورشن وبنبسط الموضوع. فقلنا انه خلاص احنا بنشتغل على نص الكاميرا بس، عشان كده احنا قسمنا نص قطاع الكاميرا، عشان كده قسمنا على 2 ودايما هنقسمها على 2. دي المعادله اللي هنعمل بيها التشيك بعد كده. انا معايا الام التيميت، معايا الام التيميت في اتجاه الاكس، والواي معايا الفاي، الاس اكس هي المجهول بتاعتي، والزد واي كل حاجه معايا. انا بس عايزه الخواص بتاعت القطاع عشان اقدر ادخل بيها التيبلز بتاعتي اجيب قطاع. بس انا عندي هنا الزد وعندي اس اكس، فهنوحدهم بس عشان نجيب سيكشن. هنخلي بس في الاسامبشن، بس لما نعمل تشيك هنعمل زد واي، بس في الاسامبشن بس هنعتبرها زد واي اس واي. وكمان عشان ما يكونش عندي مجهولين وعارف اطلع حاجه ادخل بيها التيبلز، عندنا في الكود بيقول انه الاس اكس بيساوي اولا 3 اس واي. دي في حاله لو كان القطاع بتاعي built up section اللي هي عباره عن اي بي اي زائد يو بي ان built up section، واس اكس بتساوي 4 اس واي اذا كان السكشن بتاعي عباره عن اتش اي اي او اتش اي بي زائد اتش اي بي، والاس اكس بتساوي 6 اس واي لو كانت اي بي اي. فانا لو هنفترض مثلا لو طلب عندي في السؤال انه ديزاين مثلا الكاميرا على اساس انها اي بي اي مثلا، انا هنا هعوض الزد واي ب اس اكس على 6. ففي النهايه هيكون المعادله بتاعتي عامله كده اس اكس في الاف ييلد بلس التيميت في الواي على الفاي، هيكون اس اكس على 2 في سواء كانت 3 و4 و6 حسب القطاع اللي هو طالب مني. هنقول مثلا n، والارقام دي هنسميها n على حسب هو طالب منك ايه. في الاف ييلد يساوي 1.2. هي دي بقى معادله التصميم بتاعتي، اعوض بيها كل حاجه عندي، اطلع منها اس اكس ادخل بيها الجداول بالنسبه لل m ultimate x و m ultimate y.
زي ما اخدنا قبل الميد ترم برضو، لما نشوف اتجاه اكس هنقول 1.2 ام ديد لود زي ما حسبناها في الفيديو في الاناليسيس، بلس 1.6 في الام لايف لود. وانا لما اقول ام لايف لود باخد معايا اعتبار الامباكت اللي هو الاثنين لما حسبناها. اما الام التيميت في اتجاه الواي انا ما كانش عندي يعني الواي كانت 0.1 من الام ماكسيموم، والام ماكسيموم بتاعتي كانت جايه من اللايف لود، فما عنديش انا ام واي جايه من الديد لود بتاعتي، فهنا هتبقى زيرو. بس عندي ام 0.6 ام واي اللي احنا برضو عرفنا نحسبها في الاناليسيس ازاي، اللي كانت بتساوي الام واي بتاعتي 0.1 ام ماكسيموم. تمام، جميل جدا. انا معايا كل حاجه، هخش في معادله التصميم بتاعتي واعرف اجيب منها اس اكس ادخل بيها الجداول واختار لنفس قطاع. تمام، انا عندي دلوقتي قطاع. تاني حاجه هنعملها 2 التشيكس. خلاص، والتشيكس احنا عندي زي ما اتفقنا عندنا 3 تشيكات اخدناها قبل الميد ترم. اول واحده كانت تشيك اوف بندنج اللي هي برضو معادلتها زي كانت معادلة التصميم x على phi sx في الافيلد بلس m ultimate في اتجاه الواي على phi. بس هنا ما ننساش نرجع ناخدها zy وzy كانت بتساوي في اتجاه الواي 1.56 في الاس اكس. احنا في الاس واي الاس واي كنا بنجيبها من التيبل عادي. تمام، على 2 زي ما هي في الافيلد نتأكد انها اقل من او تساوي 1.2. ده اول تشيك اللي هي تشيك اوف بندنج. نشوف تاني تشيك، عايزين بس نقسم صفحتين عشان تكفي. تاني تشيك قبل الميدترم تشيك اوف شير. ولما كنا بنعمل تشيك اوف شير كنا بنحسب قيمة دي على تي ويب او اتش على تي ويب. يعني انا بقصد بالدي او الاتش اللي هو ارتفاع الكاميرا بتاعتي مقسومه على سمك الويب بتاعي. تمام، كنا بنقارنها ب3 قيم وكنا بنشوف هي موجوده فين، وبعدها بنحسب يعني على حسب القيمه كنا بنحسب لها الفي نومينال وبنقارنها وبنضرب الفي نومينال في الفاي بتاعتها، وبرضه الفاي بتاعتها كانت 85 زي في حاله البندنج الفاي كانت 85. المفروض القيمة دي اللي هي المسموح بيه تكون أكبر من أو تساوي الفي التيميت بتاعتي، والفي التيميت بتاعتي برضو 1.2 الكيو ديد لود اللي حسبناها من الاناليسيس اللي جاي من وزن الكاميرا بلس 1.6 الكيو لايف لود بلس الامباكت اللي اخذنا كونسيدريشن بتاعتها واحنا بنحسب اناليسيس في الفيديو اللي فات. تمام، انا كده خلصت التشيك اوف شير. ونشوف المثال بتاعنا نطبق عليها 3 تشيك برضه قبل الميد تيرم اللي هو تشيك اوف ديفليكشن. نشوف عندي انا هقارن طبعا الاكشوال بالالاوبل بتاعتي. الاوبل كانت بتساوي السبان في حالة الكوينز كانت بتساوي السبان على 800. تمام، بالنسبة بقى للاكشوال احنا برضه اخذنا المعادلة اللي هو قبل الميد تيرم في حالة الكاميرات هنقول انه هتساوي 5 في ام لايف لود في ال سكويرد اللي هي السبان سكويرد اللي هي السبان على 48 اي اي اكس، والاي بتاعتي الاي كانت بتساوي 1100 احنا حافظينها على السنتيمتر سكويرد، والام لايف لود بتاعتي اللي هي الام ماكسيموم الصريحه اللي احنا حسبناها من غير الامباكت. فممكن نقول الام لايف لود بتساوي ام لايف لود بلس الاي اللي جايه من الامباكت على 1.25 نشيل تاثير الامباكت، او ممكن نقول على طول ان ام لايف لود هي ام ماكسيموم اللي حسبناها. تمام، دي ال3 تشيكات اللي كانوا قبل الميد تيرم. نشوف بقى التشيكات الجديده بتاعتنا. اخذنا يبقى هنقول 4 نكتبها بالاحمر عشان التشيكات الجديده بتاعتنا. 4 تشيك. اول تشيك جديد اخذناه تشيك اوف فاتيج، وفي
التشيك اوف فاتيج قلنا المعادله بتاعتي كانت الفاكتور اللود فاكتور في الاكشوال اجهاد التعب بالاكشوال اف اس ار اكشوال لازم تكون اقل من او بتساوي الريزيستنس فاكتور مضروبه في اجهاد التعب المسموح فيه او النومينال اف اس ار نومينال. احنا عرفنا انه الاف اس ار اكشوال كانت بتساوي الام لايف لود زائد الامباكت مقسومه على الاس اكس بتاعتي، وانا عندي الاس اكس من الجدول بتاعي تمام. والاف اس ار نومينال كانت تعتمد على عدد الدورات بتاعتي number of cycles، واحنا اتفقنا ان number of cycles هيكون ثابت 2 مليون، وبتعتمد على الكلاس detail class، وقلنا انه عندنا 2 detail class كلاس A وكلاس B. لما كانت كلاس A كانت هتكون ال FSR nominal ب 1.68، ولما كان كلاس B هتكون 1.26. كده انا 2 مليون ثابتين، فانا بس محتاجه اعرف هل هي كلاس A ولا كلاس B. كلاس A لما يكون القطاع بتاعي IPE او HEA، كلاس B لما القطاع بتاعي يكون built up section او اللي هي IPE وفوقيها UPN. تمام كده رابع تشيك خلصنا اللي هي تشيك اوف فاتيج. اللي بعديها الخامس تشيك اوف. طب بلاش تعمل بسم الله نشوف 5 check of crippling او نبدا في اليلدينج الويب يلدينج. تمام والمعادله بتاعتي كانت برضو اللود فاكتور مضروبه في الار، واحنا اتفقنا ان ار اللي هي البي ماكسيموم او وزن اللود اوفر ذا ويل المفروض تبقى اقل من او بتساوي المسموح به اللي هي ريزيستنس فاكتور مضروبه في الار ان او الار نومينال، واتفقنا الار هي البي ماكسيموم هي عندي اوريدي الار نومينال. الار نومينال على طول يعني احنا شرحناها المعادله بتاعتها على طول تي ويب في الان هيكون معطى بلس 2.5 كي، واحنا اتفقنا الكي عباره عن الكي كانت بتساوي تي فلانج بلس الار اللي هي نص القطر اللي هي عباره عن كده نص القطر ده الويب بتاعي اهو نص القطر ده. تمام اوكي كي يبقى دي المساحة، القوة بتساوي مساحة في إجهاد اللي هي الاف يلد بتاعتي. تمام جدا. وأنا في حالة الويب يلدينج اتفقنا إنه اللود فاكتور 1.6 والريزيستنس فاكتور كانت ب 95%. خلاص جميل. أجيب القيم دي وبقارنها هل الفعلي أقل من المسموح؟ أيوه يبقى تمام. أشوف التشيك اللي بعده 6 تشيك أوف crippling اللي هي انبعاج الويب بتاعي، وبرضو نفس المعادلة بتاعتنا اللود فاكتور مضروبة في البي ماكسيموم او حمل العجلة لازم تكون اقل من او بتساوي الريزيستنس فاكتور مضروبة في الاجهاد المسموح به الار نومينال، ونفس الكلام برضو الار بتاعتي بتساوي بي ماكسيموم هي عندي واللود فاكتور برضو ب 1.6. الريزيستنس فاكتور عندي هنا في حالة الكريبل 0.7. كل القيم دي كل المعادلات دي موجودة معانا في الكود، واحنا قلنا ذكرنا الصفحات بتاعتها. الار نومينال هنحسبها على حسب، عشان احسب الار نومينال لازم يكون احسب الاول n على d، وعندي حالتين اما تكون n على d وn احنا عندنا معطى ودي اللي هو ارتفاع الكاميرا. عندي حالتين اما تكون n على d اقل من او تساوي 0.2 او n على d اكبر من 0.2، وعلى حسب n على d عندنا برضو المعادلات اللي كانت معانا في الكود اللي احنا شفناها هنطبق فيها ونعوض ونجيب الار ان بتاعي ونعمل التشيك. لو طلع كل التشيكس بتاعتي سيف يبقى تمام، القطاع اللي احنا اخترناه سيف وهنصمم بيه الكاميرا بتاعتي. طيب تمام، يبقى نرجع بقى نشوف الاكزامبل بتاعي. نشوف الاكزامبل بتاعت المحاضرة. هنكمل على الارقام اللي اخدناها من الاناليسيس من المثال اللي فات برضو بتاعت المحاضرة. كنا طلعنا انه الام لللود بتاعتي كانت بتساوي 0.9 طن على المتر، والكيو لللود بتاعتي كانت بتساوي 0.6 طن على المتر. الام لايف لود خدنا معها تأثير الامباكت كانت بتساوي
39.5 طن متر. الام طن في متر، مش طن على المتر، والشير طن اونلي. تمام. اوكي. واخدنا برضو في الكيو ماكسيمم اخدنا برضو تأثير الامباكت، كانت بتساوي بعد ما اخدنا تأثير الامباكت 37.2 طن. وحسبنا برضو اخدنا تأثير اللاترال شوك، فكان عندنا ام في اتجاه الواي كانت بتساوي 3.16 طن متر. وجبنا الاكسيال فورس اللي هو الان او هي القوة العمودية بسبب البريكنج فورس بتساوي 4.2 طن. تمام. يبقى دي المعطيات الداتا عندي عشان ابدا اصمم في المثال بتاعتي دلوقتي. اوكي خلاص. يبقى اتفقنا اول حاجة بنعملها، واحد section assume section او section assumption. assume section. تمام. معادلة التصميم بتاعتي m ultimate في اتجاه x على الفاي في حالة البند كانت برضه بتساوي 85 في الاس اكس اتفقنا وهي المجهول بتاعي، ده المجهول بتاعي. الاف ييلد هو قال بالمثال اللي فات في المحاضرة انه احنا نشتغل على جريد 37، يبقى الاف ييلد بتاعي هتساوي 2.4 صح؟ لا، احنا كنا بنشتغل في المسألة على جريد 56، يبقى الاف ييلد بتاعتي كانت بتساوي 3.6. اوكي مش مؤاخذة. تمام. نكمل بقى في معادلة التصميم. ام ماكسيموم في الاكس. اوكي نروح بعدها ام التيميت في الواي على برضو الفاي، بس احنا اتفقنا ان احنا هناخدها الزد واي على 2، نشتغل على نص الكاميرا عشان نوحد المقامات بتاعتنا يكون مجهول واحد. هناخدها اس اكس، هو كان عايز نصمم الكاميرا بتاعتي از، هو هنا اخدها في مسألة المحاضرة ب4، يبقى هو عايز يصممها على انها HEA، يبقى design هنا as HEA section. اوكي. ولما تكون HEA يبقى احنا نقول SX على 4. تمام. اللي هي الSY بتساوي زد SX على 4 مضروبة في الF yield هنسويها ب1.2. تمام. يبقى انا عندي هنا ما عنديش غير الاس اكس هو المجهول. لما بعوض لا اولا بس خلينا نحسب الام التيميت، اتفقنا ان هي هتساوي في اتجاه الاكس 1.2 الام ديد لود وهي 0.9 بلس 1.6 الام لايف لود بلس الامباكت 39.5. لما نعوض هيطلع معايا 79.63 طن بير متر. والام التيميت في الواي احنا اتفقنا ما عندناش ام لايف لو ما عندناش ام في اتجاه الواي جاي من الديد لود يبقى بزيرو، لكن عندي ام 0.6 في الام في اتجاه الواي دي كانت جايه من اللايف لود بتاعي يبقى 3.16. لما نعوض هتطلع معايا بتساوي 5 طن بير متر. اوكي. لما نيجي نعوض بعد ما نعوض الارقام دي في المعادله بتاعتي نطلع بالاس اكس، الاس اكس بتاعتي هتطلع ب 3257.89 سنتيمتر. ادخل التيبلز، ادخل بيهم التيبلز بتاعي، نروح للاتش اي اي. تمام. ونشوف عندي في ده اس اكس اللي احنا اتفقنا اللي هي الزد اكس. خلاص احنا هندخل هنا هنطلع انه تقريبا هنشتغل على HEA 550. هي ده القطاع بتاعي اللي هنعمل عليه تشيكس. تمام. خلاص انا كده عندي قطاع. ندخل في تاني خطوة اللي هي التشيكس بتوعي. اوكي. نبدأ بالتشيكس اللي قبل الميد تيرم. أولها تشيك بندي سريعا كده بسرعة. عندي الام التيميت بتاعتي لما حصل لها تمام يبقى 79.63 على
85 في الاس اكس من الجدول بتاعي اللي هي الاكشوال من الجدول بتاعي بتاع 550 في الاف يلد اللي هي 3.6 زائد ال 500 كيلو جرام أو 500 طن بير سنتيمتر. 500 دي عبارة عن 5 طن بير متر مضروبة في 100 عشان أحولها في 500 طن السنتيمتر. ونفس الكلام هنا هنحولها ل 7963 عشان تبقى طن بير سنتيمتر، عشان انا هطلع باس اكس او انا الاس اكس بتاعتي بنعوضها بسنتيمتر. تمام. 500 برضو 85 في الاس اكس على ال8 في 3.6 مش اس اكس بقى، هنعوضها بالزد واي. الزد واي برضو احنا هنجيبها من الجدول. معلش يا جماعه دي كانت معادله الديزاين بس عشان انا هنا عوضت بالاس اكس على 8. لا احنا هنكتبها تاني. هنعمل التشيك بتاع البندنج، واحنا بنرجع نعمل تشيك البندنج ليه مع اني انا استعملت المعادله دي في التصميم بسبب ان انا كان عندي الاسامبشن. انا عملت اسامبشن ان الاس اكس بتاعتي بتساوي الاس واي على 4، فلازم ارجع اعمل التشيك هل الاسامبشن بتاعتي كانت اوكي وصح ولا لا. فسريعا تاني التشيك بتاعي 7963 انا ضربتها في 100 عشان احولها طن سنتيمتر على 85 في الاس اكس اللي انا طلعتها من الجدول بتاعي من التيبلز بتاعي في اليلد بلس 500 على 0.85. هنا انا هعوض بزد واي على الاثنين في 3.6 عشان ده تشيك لازم تبقى اقل من او بتساوي 1.2. الزد واي اتفقنا ان هي عباره عن 1.56 في الاس واي، والاس واي انا باخدها من التيبلز بتوعي. تمام. زي قبل الميدترم هنعمل تشيك كده خلاص هتاكد هيطلع اوكي معايا. تمام. احنا لما نيجي نحسب يعني الدكتور ثبت معايا ان السي بي هناخدها في الونش بتساوي 1 عشان لما نيجي نحسب الام ان بالطرق الثانيه او الام نومينال هي بتساوي سي بي معانا 1. اوكي. تمام. ده تشيك اوف بندنج. نروح بقى للتشيك اوف شير. هنخلص التشيكات دي سريعا عشان كان قبل الميد ترم احنا عارفينها. تشيك اوف شير التشيك بتاعي كان المفروض كيو شير التيميت تكون اقل من او بتساوي الالاوبل في ان، فده برضه 0.85. هحسب الفي التيميت بتاعي بتساوي 1.2 0.6 اللي هو كيو ديد لود بلس 1.6 في 37.2 اللي هو كيو لايف لود بلس الامباكت، هيطلع معايا ب 60.36. الارقام دي اللي احنا جايبينها يا جماعه من الاناليسيس وهي معايا اللي احنا دخلنا بيها. دي الكيو ديد لود ودي كيو لايف لود بلس امباكت. اوكي. تمام. يبقى ده الالتيميت بتاعي. بالنسبه للفي ان عشان احسب الفي ان بتاعي هنشوف الدي على التي ويب هنلاقيها اقل من 112 اللي هي اول حد نقارنها بيها على 112 على الاف يلد اللي هي معايا 3.6. يبقى المعادله اللي انا هشتغل بيها واحسب منها الفي نومينال او الالاوبل بتساوي الاي ويب في الاف يلد اي ويب في الاف يلد في 0.6. المعادلات دي وكل الحدود دي احنا موجوده معانا في الكود زي هنشتغل عادي زي قبل الميد ترم. تمام. هنعمل التشيك ده. هضرب الفي نومينال بال 0.85 لازم تبقى اكبر او بتساوي الفي التيميت بتاعي هتطلع معانا اوكي. تالت تشيك دي تاني تشيك. تالت تشيك اخر تشيك من التشيكات اللي احنا عارفينها او واخدينها قبل كده اللي هي تشيك اوف ريفلكشن. تمام. هنحسب الاول بتاعي الريفلكشن الاول بتاعي بتساوي سبان على 800 هتكون معايا السبان بتاعي ب 6 متر يعني ب 600 سنتيمتر على 800 هيديني 0.75 سنتيمتر. يبقى انا مسموح بيا بريفلكشن 75 من 100 سنتيمتر.
سنتيمتر أو 75 مللي يعني. تمام. أو 7.5 مللي. حلو. هنشوف الأكشوال بتاعي هتساوي 5 M لايف لود في سبان سكوير على 48 في الإي آي. السبان بتاعها طبعا هنعوضه برضه بالسنتيمتر، يبقى هيكون 600. وأنا عندي الام لايف لود اللي هي بتساوي الام ماكسيموم كانت بتساوي 31.6. هنضربها في 100 عشان نحولها لطن سنتيمتر، يبقى 3160. لو انتم مش عارفين برضو يعني مش فاكرين ال 3160 اللي هي الام ماكسيموم، ممكن نقول برضو ام لايف لود بلس امباكت اللي هي كانت الرقم معايا ب 7963. هنقسمها على 1.25 عشان نشيل افكت الامباكت، هتديني برضو الرقم ده 3160. بس معايا الاي برضو ب 2100، ومعايا الاي اكس هجيبها من التيبلز الاتش اي اي 550. هحسبها هتطلع لي الاكشوال قصدي بتساوي نص سنتيمتر. تمام. نص سنتيمتر اقل من 0.75. جميل جدا. يبقى التشيك بتاع الريفلكشن طلع معايا سيف برضو. جميل. ندخل في التشيكات الجديدة بتاعتنا. هنشوف تشيك اوف فاتيج. احنا قلنا المعادلة بتاعتي اللود فاكتور ار اكشوال لازم تبقى اقل من او بتساوي الريزيستنس فاكتور في الاف اس ار نومينال او اجهاد التعب المسموح به. احنا اتفقنا ده في التعب 1 وده 1. اوكي. هحسب الاف اس ار اكشوال بتاعتي بتساوي ام لايف لود بلس الامباكت على الاس اكس. معايا الام لايف لود بلس الامباكت 3950. من الجدول بتاع الاس اكس بتاعي هتطلع 4150 للاتش اي اي 550. لما نعوض هنلاقيها بتساوي 95 من 100 طن على السنتيمتر سكوير عشان ده اجهاد. خلاص ده الاكشوال. هشوف المسموح بيه بتاعي اف اس ار نومينال. انا بشتغل انا الان بتاعي نمبر اوف سايكلز المعلوميه نمبر اوف سايكلز بتساوي 2 مليون. وانا بشتغل على قطاع اتش اي اي، يبقى انا في ديتيل كلاس A. أنا كلاس A لأن أنا بشتغل ب HEA، يبقى ال FSR nominal بتاعي هتساوي 1.68 طن على السنتيمتر سكوير. هيتضربوا في واحد كل منهم. الأكشوال بتاعي 0.95. الأكشوال 0.95. يس تشيك الحمد لله سيف. أقل من 1.68 أو هو المسموح به. يا جماعة قبل ما نعمل التشيك الأخيرة اللي هي تشيك اوف كريبلينج، نرجع هنا بس عشان ما تستغربوش معايا. احنا لما قلنا الام لايف لود زائد الامباكت عشان عايزين نجيب الام لايف لود بس قسمناها على 1.25 اللي هي الكونسيدريشن بتاع الامباكت. انا عوضت ب 7963. ده بالغلط. ده المفروض اللي هي قيمة الام التيميت. المفروض انا هعوض هنا بقيمه الام لايف لود زائد الامباكت اللي هي معايا في راس السؤال 3950. يبقى ده ب 3950 ومش 7963 اللي هي اساسا بتاعت الام التيميت. تمام. انا اسفه لو تهتوا معايا يعني. نكمل بقى اخر تشيك. يبقى احنا دلوقتي وصلنا للتشيك السادس، التشيك اوف كريبلينج. تمام. اشوف التشيك كريبلينج بتاعتي برضو نفس المعادلة بتاعتي اللي هي اللود فاكتور في الار لازم تبقى اقل من او بتساوي. احنا ده في اوكي ده في الخامس. اوكي لسه فاضل لنا الويب بيلدينج. نبدا بالكريبلينج مفيش مشكله. اللود فاكتور في الار لازم تبقى اقل من او بتساوي الفاي في الار نومينال. وانا عندي اللود فاكتور هنا ب 1.6 والفاي ب 0.7 في الكريبلينج زي ما هو موجود في الكود. الار بتاعتي بتساوي 21 طن. 21 طن اللي هي بتساوي البي ماكسيموم معايا. وعشان احسب الار نومينال بتاعتي بتعتمد على قيمة الان على الدي
الدي بتاعتي بالنسبة ل HEA 550 يبقى 54 سنتيمتر. ال N هيكون given والدكتور اداها لنا في المحاضرة يبقى 20 سنتيمتر. لما اقسم الاثنين على بعض هيديني 0.37 أكبر من 0.2، يبقى أنا هعوض في المعادلة الكبيرة RN زي ما هو مكتوب في المحاضرة 0.1831 وزي ما هو موجود برضو في الكود زي ما شفنا في صفحاته. 1 بلس 4N على دي minus 0.2 في تي ويب على تي فلانج بتاع HEA 550 الكل أس 1.5. القيمة دي كلها هنضربها في E F yield T flange T web كل الكلام ده أس نص. عشان كده احنا قلنا ايه نحاول نحسب ده لوحده وده لوحده وده لوحده عشان نعرف نطلع بقيم يعني وتبقى صح تمام. لما نعوض هيطلع معانا ال RN. انا ال T web من ال T web وال T flange هجيبها من التيبل بتاعي بتاع HEA 550. الاف يير بتاعي ب 3.6 والاي ب 2100. كل حاجة عندي تمام. اعوض هيطلع معايا الار ام بتساوي 50 طن. لما نيجي نضرب 1.6 في ال 21 هيساوي 33.6. هقارنها اللي هي الاكشوال بالفاي ار ان اللي هي 0.7 في ال 50 هتساوي 35 تمام. المسموح به أكبر من الأكشوال يبقى أنا سيف في الكريبمنت، مش هيحصل انبعاج للويب بتاعي لو استعملت القطاع HEA 550. آخر تشيك اللي هي رقم 6 بقى تشيك اوف ويب ييلدينج. بسبب انه بيحصل تركيز للإجهادات ناتج من الحمل المركز على الويب، لازم اتاكد ان تركيز الاجهادات دي بتكون في حدود المسموح به تمام. المعادله بتاعتي برضو اللود فاكتور في الار اللي هي حمل العجله لازم تبقى اقل من ده الاكشوال، اقل من الريزيستنس فاكتور في الار نومينال ده برضو 1.6، لكن الريزيستنس فاكتور في اليلدنج هيكون ب 95% زي ما هو موجود في الكود. كل ده موجود في الكود لو حد نساه. عشان احسب ال RN معايا ال N معطى يبقى 20 سنتيمتر. هحسب ال K عشان احسب ال RN بتاعتي في الويب بيلدينج المعادلة بتاعتي بتكون T ويب N بلس 2.5 ال K في ال F yield وال T ويب بتاعتي ال HEA 550 ب 1.25 من التيبل. ال N معطى ب 20 بلس 2.5 الكي. اتفقنا الكي هتكون عبارة عن التي فلانج بلس السي كلهم موجودين معايا من الجدول. اجيبهم هتطلع معايا ب 5.1 سنتيمتر. هضربها هنا يبقى 2.5 في 5.1 سنتيمتر كلها في الاف ييلد. الاف ييلد بتاعي 3.6. لما نحسب بالمعادلة دي هتطلع معانا ب 147 طن عشان دي قوة تمام. اعمل التشيك بتاعي هل 1.6 في الار بتاعي اللي هي البي ماكسيموم اللي كانت بتساوي 21 هل الار في 21 بتاعي بتساوي 33.6 اقل من او تساوي ال 0.95 في 147. لما نعمل الحسبة دي هتطلع معايا ب 140 يبقى تمام. ال 33.6 فعلا اقل من ال 140 او المسموح به بتاعي، يبقى انا اوكي والسيف برضو في التشيك اوف ويلدينج ويب ويلدينج. التشيكات كلها بتاعتي كده طلعت معايا سيف، يبقى القطاع بتاعي سيف، يبقى تمام. هصمم الكاميرا بتاعتي as HEA 550 بس.